وروح بيبيتي رسمية اليوم، فايزين فايزين. هلا بعلي حسني، هلا بعلي حسني، ابكي عليك اليوم. اليوم الرمي لا تحكي لي، اليوم افاجئك بالرمي. اخلص النص مالتي اعبر عن النص مال ضرغام، اخلص النص مال ضرغام اعبر عن النص مال اثير، اخلص النص مال اثير اعبر على مالتك. بس يا اخي، دا تشجع لو دا تسكر بنادي الادباء؟ الله اكبر عليك. با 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 با، ليش هيك اللعب؟ ليش؟ لك شغل عقلك، شغل عقلك. يا اخي ما عنده سرعة بديعيه. باوع هذا الحكم، باوع باوع الزربي، والله العظيم الزربي. لا، عوفها عوفها. يا اخي ما يصير هيك، كل ساعة يعطي اللاعب انذار، يعطيه انذار، يعطيه انذار. يا اخي دا تحكم لو دلال؟ بعد فد مرة شيله من البيت، الله اكبر عليك. على كيفك، على كيفك، العب على قد امكانياتك، ترى دول اليابان. يا اخي قص رجلك على قد خطاك، خاطر الله. الدقيقة 77 وبعدها ما منتهي، هسه ما تقول لي شو وقت ترمي. باوع باوع باوع، كل فاول يقول له فائده، كل فاول يقول له فائده. يا اخي دا تحكم لو دا تشتغل بالفايز؟ لا تخافون، لا تخافون، فايزين ان شاء الله، فايزين، نفوز ونهوس ونتونس ونطلع نفتر. اي مو مزعطه، نطلع نفتر نطلع راسنا من الجامع. لا حبيبي لا، انا هاي ما اسويها. تخلص اللعبة فايزين وروح بيبيتي رسمية، انت ترمي بالطرمه، اثير انت تصعد بالسطح العالي ترمي، ضرغام انت بالترك وتترك الحب، زين؟ لك بابا، ايش تحجون ولا عجبتوني بلعبه الامارات، هوساتكم وهذه وقتلتوني بس ثلاثة. انا حتى بالهجمه الخطرة كنت ترمي، شو اسوي لك بعد؟ بابا ما تلعب صح، ما تلعب صح ولا دا ترمي صح. خل ارمي همام بشرفك، لا عاد هي هاي. ما يخالف، الخاطري الخاطري. هلا هلا هلا، اجى اجى. ها عباس عبيد، اسمك هيبة، عباس عبيد، اسمك هيبة، عباس عبيد. غسان حطها بقصتي غسان. لك امير ارجوك ارميني، لك هذا العراق الغالي. اها عباس اسمك. لك اوقف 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 اوقف، عباس عبيد اعتزل، مو موجود اصلا هنا. كذب كذب. والله. يا اخي والله انا احط روحي بمواقف ما ادري شنو، اسف منكم شباب، اعذروني. علاوي صدق عباس عبيد اعتزل؟ ايه. لعد ما يغيروه هذا القلاص من الموسم الاول. يا اخي هذا الجولشي والله كتلني، خله كتلة. لحظة، عوفه. يا اخي تبوع، كل ما تجي طوبة يضربها بوكس، كل ما تجي طوبة يضربها بوكس. يا اخي عندك عداوة وياه، كسرت الخشم. ذول اللواعيب مال اليابان ما ادري شلون مباوع. يا اخي يشابهون، هو عليهم قال هذا المثل مال يخلق من الشهر 40. ذاك وين يخلق من الشهر 40؟ يعني والشهر كله 30 يوم. لك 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 لك. خرب خرب، لا لا. لا لا. جول، لا جول جول. وين راح اودي العتاد؟ وين راح اودي العتاد هساني؟ لحظة بس لحظة، ضرغام ضرغام، راح نتعادل؟ زين راح نلعب اضافي؟ زين انت اللعبة وراها مال قطر، حشجع قطر؟ يا اخي ما يصير هيجي، انت صاعد بالهجوم ترجع طوبة للجولتي، ليش؟ ده ترجع ربع ملزوق لابو الكوستر، الله اكبر عليكم. علاوي انا راح ارمي لين خسرني. هد اعصابك يا معود، هد اعصابك. اخر يدرمي. مستحيل والله العظيم علاوي، افجر راسك اذا تقول لي البحرين فازت. لا تتردد، لا تتردد. لك بابا ماكو بحرين بالبطولة اصلا. والله. يا اخي والله حتروح بمواقف تافهة انا غسان. مو رخصتكم، اسف انا، حسبوا علي. لا لا، صفر. خلصت خرب. ارمي والله. اعصابك. يا اخي اسكت التلاخ، طبعا ما حد فقرنا بس هاي الرشاشات. يا اخي شكلك مال مسلم كذا تخربها بالتشجيع.